يا خيو أنا قصصي كلها عن الأطفال، بس هذول ما يعتبرون أطفال لأنه اللي قاعد يسوونه الشياطين يمكن ما تسويه. اليوم قضيتنا راح تكون عن شاب قتل أخته لما أهله كانوا برا البيت، وهالولد عمره 12 سنة بس. السلام عليكم، يا أهلا وسهلا بالجميع. إذا أول مرة تشاهد قناتي بقدم قصص واقعية ومواضيع مثيرة للاهتمام. إذا تحب هالنوع من المحتوى لا تنسى الاشتراك بالقناة. ضحية قصتنا اليوم راح تكون ليلى فلاور. ليلى كانت تسكن بمنطقة اسمها بوادي الينابيع بأمريكا مع أخواتها وأهلها. أبوها اسمه بارني، وزوجة الأب مو أم ليلى، زوجة الأب اسمها كريستا ألترز. 27 إبريل 2013 ظلت ليلى بالبيت مع أخوها الكبير واللي اسمه عيسى. باقي العيلة راحوا ليحضروا مباراة بيسبول بالدوري. كان الوقت تقريبا نص النهار. تلقت الشرطة مكالمة من امرأة تدعي انه في حدا تسلل على بيتها، وبقلب هالبيت موجودة البنت والابن، وكانوا بالمنزل لحالهم. اخبرت الشرطة انه ابنتها بخير بس خايفة، وقالت انا وزوجي بطريقنا للمنزل. راحت الشرطة لمكان الحادث، وحكت الشرطة مع عيسى ليعرفوا كيف الرجل المتسلل دخل على البيت. قال عيسى انا كنت بالحمام واختي كانت بغرفة النوم نايمة، سمعت صوت باب البيت يغلق، بعدين قرب الصوت تجاه الحمام وصار يصرخ ويخبط على باب الحمام. لما طلع من الحمام شاف رجل مكسيكي طلع من الباب الخلفي للبيت يركض، وكان هالرجل طويل القامة وكان شعره رمادي وطويل. لما الضابط سأل عيسى عن أخته قال هذاك الرجل طعنها أكثر من مرة. وصل الأبوين للمنزل لينصدم الأب بهالشوفة، يشوف بنته ليلى مرمية على الأرض وميتة. أثناء تشريح الجثة طلع معهم إنه البنت تعرضت للطعن، وعدد الطعنات أكثر من 30 طعنة بصدرها. هي الحادثة صدمت عائلتها وبالأخص أبوها بارني، وصدمت كل أهل المنطقة بينابيع الوادي. بلشت الشرطة تحقيق مع سكان المنطقة إذا شافوا أي شيء مريب بهذاك اليوم. قالوا الجيران كان في وحدة من الجيران قالت انه هي شافت الشخص الغريب اللي طلع من المنزل، فلما المحققين طلبوها لا ياخذوا افادتها ويرسموا صورة القاتل ليتعرفوا عليه، غيرت اقوالها بشكل كامل. قالت انا ما لي علاقة وانا ما بعرف وانا ما شفت الرجل. During the composite sketch meeting, the witness recanted her previous statements and her identification of the man she saw running away. She also refused to provide a description to the sketch artist so that a composite could be completed. يعني حطت الناس بالحيرة وحطت جنة الناس، خلتهم يفكروا انه في قاتل بيناتهم، وهي اساسا من لفت عيونها بتبين انه كذابة، اسطوباتها اسطوبات غوار. أو قال واحد من الجيران انه ما شاف اي شخص قريب طلع من المنزل. المحققين قاموا بمسح بصمات الابواب ودوروا بالمنزل، وحتى جابوا غواصين ليبحثوا عن ادلة، وقاموا بتسكير كل طرقات الحي، وتم استجواب كل سكان المنطقة. شرطة ومحققين وبلديات حطوا كل قدراتهم بهي القضية على امل يقدمون اجابات للعائلة او لاهل المنطقة، ولكن كله على الفاضي، ومو بين اي علامات انه المنزل حدا سرقه او حدا اقتحمه. وعيسى ما غير حكيه، والجيران ما شافوا حدا قريب بالمنطقة. الشرطة وقعت بالحيرة من هي القضية. قامت الشرطة واجت على بيت ليلى وجمعوا كل السكاكين بالمنزل ليعرفوا اذا شي سكينة مستخدمة بالجريمة. بذلك الوقت اهالي المنطقة قاموا بوقفة احتياجية على الطفلة ليلى بمدرسة اسمها جيني لوند، وبعض اصدقاء ليلى كتبوا عبارات وعلقوهن على سياج المدرسة انه ليلى كانت مرحة وذكية للغاية. رجعوا المحققين على عيسى ليحققوا معه تحقيق وحكي، وصار في تناقضات بقصته، لأنه أول تصريح لعيسى قال الرجل كان يصرخ ويدق على باب الحمام، والرجل كان يقول أفتح الباب أعرف أنكم موجودين جوا. وبعدها سمع صوت ليلى تصرخ، فقال فتحت باب الحمام لأشوف الرجل يهرب من الباب الخلفي للبيت، وقال عرفت أنه أختي تصرخ وأكيد تحتاج لمساعدة. تركت الرجل وشلت سكينة وطلعت. وقال لما وصلت الغرفة شاف أخته مرمية على الأرض وقميصها مغطي بالدم، وقال شلت السكين من جسدها ورميتها على الأرض. أول مرة عيسى يحكي هاي التفاصيل كاملة غير كل مرة. هؤلاء المحققين شافوا القصة انه مشبوهة، لانه لما حققوا معه اول مرة قال انه ما فات على غرفة اخته وظل واقف عند الباب. وبيوم الحادث شافت الشرطة دم على ايد عيسى، فكيف وصل الدم على ايده وهو ما قرب على اخته؟ تم القبض على عيسى واتهامه بالقتل من الدرجة الثانية. تحول الاحداث صدم كل العالم بالمنطقة. كيف لطفل عمره 12 سنة يكون قادر على ارتكاب مثل هي الجريمة المروعة وما ظهرت اي علامات خوف او قلق؟
طبعا الأب والأم ما صدقوا أنه ابنهم عنده قوة لا يقتل أخته. The first one in that house. I saw his demeanor. I've seen the way he carried himself the 2 weeks he was out after that. I don't think he did it. وأثناء المحاكمة قال المدعي العام أنه عيسى طعن أخته ثم قام بتنظيف نفسه قبل لا يدق على أمه ويطلب منها المساعدة. وقالت أمه أنه كان هادي بشكل غير عادي لما كان يحكي مع ضابط الشرطة. وشاهد محققين الطب الشرعي أنهم وجدوا آثار للدم في مغسلة المطبخ، الباب الذي يربط المطبخ بالكراج. وقال غرفة النوم كانت مرتبة ونظيفة غير كل البيت وغير كل باقي الغرف. وإن ليلى تعرضت للهجوم على السرير العلوي بطابقين، بس ليلى انتهى بها الأمر بطريقها عبر الطابق الأرضي، ولم تكن هناك آثار أقدام دامية تشير إلى أنها صارت لهناك، فكيف وصلت من الطابق العلوي للطابق الأرضي؟ فكروا المحققين أنه عيسى شالها وحطها على التخت. هون القضاة جادلوا المحققين بأنهم قاموا بعمل ردي لجمع الأدلة واستعجلوا بالقبض على عيسى. طبعا عيسى ما غير أقواله عن الرجل أبدا، وظل يقول أنه في رجل اقتحم المنزل وقتل أخته. يعني عجيب أمره هالولد، شو قوة القلب اللي عنده، عمره 12 سنة بس. والله العظيم ما بعرف. بنهاية أكتوبر 2015 عرفوا المحققين أنه عيسى مذنب وحكم عليه بالسجن لمدة 6 سنوات كحدث مذنب، يعني راح يظل بالسجن حتى يوصل عمره 25 سنة. أثناء الحكم قال القاضي أن تصريحات عيسى كان فيها تناقضات، وعائلة ليلى كانت غاضبة واقتحم بارني المحكمة أبو ليلى، وقال أنهم أصيبوا بخيبة أمل من الشرطة لأن القاتل ما زال موجود، وقائلين أنه عيسى أدين بالخطأ. وفي فبراير 2018 تم إلقاء الإدانة والحكم على عيسى بمحاكمة جديدة، ولكن لحظ الزفت لقوا عيسى مرة ثانية مذنب ورجعوا حكموا عليه بالسجن ليصير عمره 25 سنة. بس بشغلة ومثيرة للاهتمام، أدين عيسى بالجريمة أمنا بالله، بس هي القضية فيها شغلات غامضة، مثل أنه الشرطة دورت بالبيت وحوالي البيت ليش ما لقوا لباس عيسى اللي عليه دم، وكيف يمكن لطفل عمره 12 سنة أنه ينظف مسرح الجريمة بهاي الطريقة الذكية. وبعدين كان في شعر رجل على ملابس ليلى، ومع تحليل الطب الشرعي هالشعر ما يخص أي شخص من العيلة. والله العظيم هالقضية بتحير. وبالنهاية انحكم على عيسى بالسجن. ولهون أصدقائي بيكون انتهى فيديو اليوم. أعطونا رأيكم بالقصة أو تفاصيل القضية حسب ما سمعتوه. معقول عيسى هو القاتل، أو معقول تكون أمه لعيسى، مو أمها لليلى يعني زوجة الأب، أمه لعيسى، معقول تكون هي القاتلة أو في رجل ثالث بالموضوع؟ أعطونا رأيكم بالقضية. تحياتي للجميع والسلام عليكم.